اوروبا، سبق له فاز بدوري ابطال اوروبا. هذه محاولة يوسف العربي، يوسف العربي، يوسف العربي، شنو غادي يعمل؟ كيسداد وهدف! جول ديدي. كنت كنتحدث على ديدي دروغبا، ولكن يوسف العربي بطريقة ديال اللاعبين الكبار وضع الكره في شباك الحارس بوبكر باري. مرتد هجومي خاطف ديال المنتخب الوطني المغربي. قلت بانه المنتخب الوطني المغربي بامكانه انه يحقق نتيجة ايجابية. يعني اليوم لاحظوا التمريره يعني نحو يوسف العربي، لقى فراغ كبير في الدفاع ديال المنتخب الايفواري، وهدف جميل ديال المنتخب الوطني المغربي بعد التمريره ديال عمر القادوري نحو يوسف العربي اللي تمكن من انه يوضع الكره في شباك الحارس بوبكر باري. لاحظوا تلعبات يعني رامي الشرط. ديدي دروغبا غادي يسدد ضربه جزاء ويسجل، كيسجل هدف التعادل لفائدة المنتخب الايفواري الذي يتمكن من العودة في نتيجة ديال المباراة. ديدي دروغبا اللي مسجل هدف واحد خلال احصائيات كاس العالم، يطلب من الجماهير انهم يساندوا المنتخب الايفواري. الهدف الثاني لديدي دروغبا خلال احصائيات كاس العالم، والهدف الثامن للمنتخب الايفواري طيلة الاحصائيات. لاحظوا محمد امسيف مشى للزاويه اللي سدد فيها ديدي دروغبا، ولكنه ما استطاعش انه يصد الكره. اذن هدف لمثله بين المنتخب الايفواري والمنتخب الوطني المغربي. فرحه.